بسم الله والولد ومنفس قدوس أحد أملاك زلالم سلاسي سلام أملا العالم تركو تخاتلتي تيتو ميديا بيتسبب زياركم ونا قدسة قدسان بالمريم فكرتينا قدسان ملائكة قدسان تاركان بركة تخافلتي سلام أملاك مسكولاتكم يكون أعزل لكمو كما يكني خاتكم مني خاتكم قعد ما أراخبنا لو أنا يكرتا تفي غنينا لخونه مجشان يرني بو مغنيات يا تفي غني نعود ما يا بمتفاي يكرتا ناتيكو لو ما انتون بحد بروجرام متينا نينا تمليسنا نينا مالتي ات بروجرام بحد فيديو بمسمع ويدما بمكتتال إنا خنجمرو كرميو كن سبسكرايب زي كلكم سبسكرايب غورو سبسكرايب غيركم تخنكم كن لايك بمغار جمرو ويهم قاتلو فيديو تخاتاتيلنا ينملس أبسعد للخن بفلايسي حد جزي حقهم يوم كطرفنا إلخا كدمدم تدلمو للخن دي لبامات حمل الله فريد خالله نعاتني اللي مقدع الخاص دل خيو نجار حمل نجار توطأ مالتي نسو تايتي الخن قربل توصل معلتس زارو مودان نارو مودان كل أقوال نسيت السرحية أسرحية تحلفو جيزة أيلو زارو مودان تقبل كنا نكرشين نخقبلو لخونا تشالنج نسرحنا لخونا ليفن أتينا قرشي احنا واتينا لتزقمو حكمنا اليوم تقوماتها وتقراي للو يلوم فيديو سريحو مس أبسعد للو حد تيك لازم تبتعمل حزنس كافتو ما بتقراي للو بالشومتهم تقومات اللي نقدو كعرها قر للو هرق أنسو يتقبلهم أوزي اللي شقطوس تنو خوينا نقول نعنا حدنا الحق زلا ولا بشون كنا نقدر له اسخاتكن بالهاكن اسخاتكن بلوازخن قرشي شو من مسجنلو خالي اسخاتكن بالخافلكن قرشي حق زند بحاله خالت حق زند بحاله زعدللو خالت لله كتريهم كلخن او توسنه معلت وشتي غنا قوارح خيملو زخن او هوتهم او يلوط يمصلو ازيس كمنتاي لمصيلو او كندم حساب أو خندك تحجزات خين كنون لو بعلتخن وش تخن اللي فقدر له سو كنت تحجزه قد طلفتك حجز لخ سو كنت تلقى نعنا تشالنج أو زي جرنا يلو ليف أتيب اللي تأيق كنت أعد خينو لحزن فيديو سريحو شرنا اللي ولا سو أكاونتنا أتصلكنا على أميدو شرنا اللي ولا سو لا سددكن سخاتكن عدنا خنلك عاو سدت لق تحلفات فرنا كأوتوماليس كنا لا أو الخانة أجمعك جيزة وكان حجزوني الكيوم كان حجزوخن لا يخلو لا بتعمل حزن النجار تمسيرك أحرادك زي سحقني حق زراك سكاكون زيدنا دنزات لولو أقدم تفتري سخعت أي مسيرك تمو تقرأي لولو حجز لساسو سوات تقرش سخات كن يمكن هلا خنسي أقدم كوينو لو خان حساب تقوميتنا له ما نحنا نيجاتيف لو خان حساب تقوميتنا له مس بقى ما خيت مسألة الكنس حمدنا العقب تجارنا لأنا بشو ممكن كي أنت شقت له اسخاتكم بالسرد كنا قرشوا كي أمسات متفلت الخوان له اسخاتكم بالسرد كنا قرشوا كي أمساتهم نمرق له وساتهم الحجز له نحن تحجزات خان كن لمن تأخن لبيس كن سدد بالكن زيادة بركة خان اللايوعي لتتأجم جرواتنا حولي وإلى لتتأجم سب ريقهم لتأمي حولي لي تلا الولد تخنوا إلى حواتك حدث مسي أو تيك توك وين كان أو فيسبوك شرط سلل ولا بتشاسي قرش خن لا سدد كن أددا بلعت تجور قرش خن كم يقدر كنت خنتم تقول لهم تقرشي ويس تسعدست لين فلت أخلي سعدني أيام شنتيت أريكا نها عرب تأوي كيلها ليتك أترت ميتنيو بتي حولك أسألك بتي جنكتنا عد خن يأكل بتي عدنا خن أتدينا أتيد الأول خن عد خن هيوت بزح أنت لا تحس كنا هالخنس تمليس كنا لما زخن أنا ندعي أنا همي كم تحسب تعمل جرماني نعاتو ميتون كلنا تقولنا جرت أيوه مغنى هاي لم كيال عنها بتعمي أو لخانة ساعات بلخانة حسب مسوك تجاجة نوريو لخانة ساعات عنه تجاجين هنيرنا بلوكيرني أي تعرفي لخور حويو لفوتوي أفتاجي يقوله أنا خمن نمسويكم كن كيدا أفتا كومنت تعيي لبل أي تعرف ما نمسوينك ما نمسوي بل لا أمر كل حسابي كفر بلا الأمد سلزة حساب سل الأمد كله بلوكيرني بلوكي جور تجرولي تحققن حقية تمال للتناجرك تخكليو عبد خيركن ما نمسوق الحي لكن كلنا ما نيو
كالي يترف مخالي يترف يخوني لحدار كدال يخوني لأم نجار كدال يخون بيتسك النوع على بيت سكنتي اسكي حد خلطك اللي خليه يا أخلا ندقيب دخي منيو ناورا دسيلن له هيوت دسيلن لحدار دسيلن له ولا دسيلن له عديك متسيل كنت سكحتته نعيت هيلا مهون كنري وا زغل عم تقاميتك من مقرش ليه الخص حسخ متسيل سلي تحفري تغي وي خمزي يوم كل خنبي ويلا أوزي متسيخن حدا تفلات تيك توكر بنقعن حدا تفلات يوتيوبر تأجي منو ما زي حجزني الكنو تحجز كنت سكنري كالي يترف مس مسارحها مثل خوان نجار خاقان خوان نجار مولن هالليكا نشتي نجار حجز حاتت كايو قص كايدري أوينير بفلاي سعد نيرات يلكن أمه للوم الرأي خن نجركني خلي فوتي خن تسأليخن أواخدكن اللوم الرأي بالطعم يحمى سلازس تقرأ أي قادلي تقرأ با أي قاقي تقرأ أي سرقي تقرأ أي حشيل ولا كمانيو كلهم هون كله تقادلت ما فقد حكم نعم يوم حكم سينو تم تخكلني تقادلت ما لم يداوزي موت سينو موين مجزء سينو أكلم قدلهم محكم سينو فقادو كامبي فقادو حكم نتات يوم تدوريهم يوم زياتهم بسوا من الليزر ما تيوم سلال شقة لكن بيتا سلال التالي لكن بيتا أوقاتهم تتخيل كنتو على حاولنا قشر اللول لكن زلزل كنتو كأوكي توايلو اللي حق زكل لا أخذ كنت أرق الخوان الكنسة مسيخن حامل تجورو أرى رأسنا مسرحيو أرى 5 من حساب لا أنا بتخك اللفوت يناي جنزينا اللفوت تسوي فلين يعني فلات مغنى كسب وين كان كأوسعد للا قوان سيتي منم نجار يدل حد جي يسوي لني للوت أو نجارات له حد جي بعلى اللي صاره أو يقوم اللي يعني له أفتنا يسعد عرب قرشيت هواجنا ما نيو كورات تخطاتل تيتو ميديا فيديو ياو تخطاتلنا يمثل حفتنا كاو حاليوت مستلعله كخون خليو مخري حساب مسيلو استسمع آيات هوزلا كاو قرهنا ون مستلعله نجر ون كهلو خلي تي كاو حاليوت إياه تلعيلا زول تي بوزيتيف سايدو من رايو ني أو سعد زلوا أحواتنا أور نوين نكون يخلن تم حجاز بين طرح سلازي حجزة جين ياو أي تحجزها زعينة من الاختيار محلالفة أنا إحنا دمات أنا نقول محجاز حجزها أي تحجزها زول نجار أي نقبله كتحجزها تلعن جين ملك عزلوا حجز ناي سجا عقبت ناي منفس دما رخعات تجنيالو صدقي تجنيالو صدق زهو كن حجز كون يو حجز كن رأيني حجز كن كنتوت نوداسي كنتو تخوينو كمتي حبتنا نجرت كن ما تولو نورت مترافي زحيش نصدقي لكن ناي ما نوركتي لكن تحرت حجزات خوين كن حجزا أي تحجزا زول مغري أي نهبل مالتي كم منفساوي ميديا كميديانا ننوسخن زحقوس ننوسخن صدقي كوينو تمزجيو تصنحو سماي مسرح صبو يو ناو سعد فينا طرح يكون نخلو او كل زلو مالتي كافتي زلو كافت زلو زهبس تازيب لا زهبت ان 3 سنتيم نيرنا تقليل زهبت ساعه صديقه زلاو قدم غويتا منحينا يشكرسوس صدقي كوينو زغطرلا تازلو زهبت يا تمنتاي زلو طرح بمها انت كنتس كتصدق مخانه امينه بمهاي يوم تم زلوم كاو زلوم زهاو جن يوم نتطرطرون يوم قوت يوم تزنئسون يوم بزي كنعنا مالتي سلازي نوداسي كنتو ني رأيين تخوينو بزح اي تترفالون ياو زي ما يحشكن بمالي وهوتو بمسرتو اكل بارت اوف مصوات راهنا وهوتو ناي فقر مغلصي بهايمانوتاوي استمهرو ወይ ድማ بمصحف ቅዱስ ዓይኒ ናይ ፍቅሪ ነጸብራቂ ተወተ ለኻስ هم تفكرو هم تفتوو ንምግላጽ ዝኣክል ኣፍቅሮ ተቢጽ ዝገልጽ እዩ ከምቲ ኣብ ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 25 قطري 35 جميرو كساع 4 زلا ماتيوس وانجل
أمي أوليعهمني أمي أستيخمني قاشا خوينة تقبلكمني عارقة خدينكمني حميمة بسيحهمني تأثيرة ناي متيهم تأيكمني هم ما كولهم يو شعور تمس أركان أو بيتا معاز أمي خار إناكاس أوليناكا ويدما أمي خاس أستيناكا معاز كقاشا خوينكا رئيناكا تقبلناكا ويعري كاس كديناكا معاز حميمكا ويت تأثيركا بسيحناكا يولو تنقوس كعا كاوزوم من أساة حواتي نحدث قوركمون أي همز قوركم فحكو لكم الله إلوي من لسول سلق قالوا بجاير عملاخ يخوري مسجن إذا قال زي كافتم شدشتك على تونجل بارت أوف سدشتك على تونجل إيو مالتي ماتيوس وانجيل معراف إسران حمشتن قطري سلاسن حمشتن سعرو عزلو مالتي منو إيكاليو أنكس مصوات دما يجبال مصوات مجلس فقريو مجلسي فتواتيو مجلس خبري هذا خلت عينة مصوات همزة لو مأمان يدلي خلت عينة هو تمالتي هذا عينة سويل علم أو زعلم بني نسترف هو بني نسترف منهم كمسيلو كوريها اللي قالي لا مسجين نسخات مسلو لخا سخت مسلو دل لخا سقوم زي أخي علمي كو أخي تيدغون زولو سويلهم مروصات قالات تطينكا تي وداسي ودس بيلكا ز عالم زي زترف منم بركات زيولا فقر كواس زي تترفلم عينت ناي قنطوت هوتونيو تشاغراي هوتو خاني صدق خوين يصنح وهو تخاص صدق خوين يصنح كم تعملت 3 سنتيم يواس صدقه تاو قدم غزيهر صدق خوين يصنح هوتونيو حزي تخنو خن هو زغبا نتوم كزرغنا زغول شواتي كمسغنا يقولون كملوسو يقولون لقح نزيهم مسنهو نزيهم مسنحجز صدق خوين يصنحنا مالتي تشاغراي عينته هوتو يبالزي لذي او سعودي يكون او خالق او زالو حليسه تشاغراي زغونه وهو تنبر كمتي حفتنا تولو زنورت ناي زغونو القسوات زنا وي كبري غزعن مغناي بنان كبري زخورسو ناي زعلم زكبري منم زربح يكونن يقداس صره تي مزاي عالم تسفان نغورو حقول اسيتهم همزولو مصحف قدوس اسيتنا اوزي منغس سمايات كن وهاو زغبا اسيت واغا زقنس زبلاشي هوتو زنا ازنا تملكتنا كنهونينا انا حفتناون حصر زلت مخري كنلقس نيجاتيف سايد نايسب بمقلاش ያው ዝኾነ عرسخا نمعواي زمسل ويدما عرسخا لعل مال كريستيانو يكونن إلى ما حاوك مخركي هذا منفساو حاوكي رأينمو تفريساوي سوايسي مست تقبل غرض أو كلمة بياهر نسألات كاريوم يلنا أو ما تويسونجل يزولو ناو صلات قروت اللوست فريساوي أنا أو سمن كل تجديد أوم يسأل دما من ما تجبهال أي بلعن تتقبل غرض جن رخصي حتياتين أيو بلعنا يسأل جنزبي يلو تسأليو وتي تقبل غرض دما هم دي تسألي أو قوي تاو كلمة دو كل أي وكأن زرخصكو ساوية سمكا بزي رخص كنافري كتصوع هيقبأنن زويل ناي تحتنا تقولت تسأليو واقو أمجن اتي صولتو تسمعو تحتنا او ترأيلو تسألكي تغطيرلو تفريساوي عرسو العل زبلقن يا نتحتي كم زوارة دا يجي نقرنانا كل جدي نسب عتيتنا نعلنا كن العل كن دليق بان كم
ክርስቲያናውን አይኮነን እግዚአብሔር አምላኽና ንአና ንደቂ ሰባት አፍቂሩ ካብ ፍቅሩ ዝተልዓለ ካብ ሰማይ ሰማይ ወሪዱ ቤዛ ኮይንና ኣብ መስቀል ውዒሉ ኣብ መቃብር 3 መዓልቲ 3 ለይቲ ሓዲሩ ውዒሉ ብሓይሊ ስልጣኑ ድማ ተንሲኡ ስጋና ኣኽቢርዎ ካብ ምኽባር ዝተልዓለ ካብ ትሕትና ዝተልዓለ እዩ። ስለዚ ካብ ክርስቶስ አምላኽና እንታይ ኢና ንምሃር? ትሕትና ኢና ንምሃር፣ ፍቅሪ ኢና ንምሃር። ኩኑ ቅዱሳን እስመ ቅዱስ ኣነ ከም ዝበሎ ኣብ ኦሪት ዘፍጥረት ማለት እዩ። ስለዚ ዓርስኻ ልዕል ንኽተብል ናይ ሰብ ትሕት ምባል ትፅኢት ኣይግበርን። ብግብርኻ ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ዋጋኻ ዝፍለጥ ስለ ዝኾነ ጽቡቕ ግብሪ ምግባር እያ ክርስቲያናዊ እዩ። ሰብ ትሕት ናበልካ ዓርስኻ ንኽትልዕል ግን ኣይግባእን እዩ ናይ ሓዊ መኽሪ እዚ። ስለዚ እቲ ውህብቶ ብዛዕባ ውህብቶ ከምዚ ክኻበልና ንቐጻሊ ከኺደክን ዝኽእል ከኺደና ዝኽእል ውህብቶ ቁኑዕ ውህብቶ ውዳሴ ከንቱ ደሊኻ እንተይኮነ ናይ ዝኾነ ሰብ ክብሪ ዝና ደሊኻ እንተይኮነ ኦልሬዲ ክትህብ ተለኻስ ካፍታ እግዚኣብሔር ዝሃበካ እንዲ ክንህብ ዘለን እንተለና ባይዘወይ ክንፈልጦ ዝግባአና እግዚኣብሔር ምሳና ኮይኑ ይህብ እሞ ምስቲ ተቐባሊ ምስቲ ተዋሃቡ ድማ ምስቲ ዝጸገሞ ወይ ድማ ምስቲ ድኹም ምስቲ ዝሓመመ ወይ ምስቲ ግዳይ ዝኾነ ሰብ ኮይኑ ድማ ተቐባሊ ኮይኑ ኢና ነግንዮ። ምሳና ኮይኑ ይህበና ሓይሊ ጉልበት ትዕግስቲ ሂቡ ጥበብ ሂቡ ክንሰርሕ ሰሪሕና ክነፍሪ ፍረ ረሃፅና ድማ ክባሃወና ዝገብር እግዚኣብሔር ክንምጽውት ክንህብ ክንሕግዝ ልብና ዘላዓለውን መንፈስ ቅዱስ መሊኡ ክነፍቅር ልብና ዘላዓለውን እግዚአብሔር እዩ። ስለዚ ብኽልቲ ወገን ብወሃብን ብተቐባልን ኮይኑ እግዚአብሔር ኣብ ማእኸል ኮይኑ ይቕበል ሞ ብቕንዕና ክኸውን ተሎ እዚ ነገር እዚ ጽድቂ ዝበሃል ኣብ መንግስተ ሰማያት ተቐሚጡ ይጸንሐና ማለት እዩ። ናብ ጽድቂ ተለዊጡ ይጸንሐና። ስለዚ ክንህብ ተለና ኣብዚ ንሓሰብና ኢና ክንህብ ዝግባአና ናይ ዝኾነ ኣካላት ዝናን ውዳሴ ከንቱን ብምድላይ ክኾነ ይኽእል ንሱ ሓላፊ ተራፊ ምን እቶም ተቐቢሎም ከምዝታ ሓሜታታት ዝለዓለሎም ኣካላት እውን ያው ክቁጠቡ እዩ ዝግባእ። እንድሕር ብሓደራ ክጽሑ ከተሓባብሩ እንድሕር ተላዓኢሎምስ ከምታ ዝተለዓልዋ ክፍጽምዋ እዩ ዝግባእ። ሓጢኣት ምሁላል ጽቡቕ ኣይኮነን። ናይ ሰብ ርሃፅ ናይቲ ግዳይ ናይቲ ክወሃቦ ዝግባእ ዝነበረ ሰብ ድማ ተስፋ ነጢዕካ ዝርከብ ዝናን ሃፍትን ሃፍቲ ክኾነ ይኽእልን ሃፍቲ ናይ ዓለም እዚኣ ከምቲ ዝበልናዮ ያው ከምቲ መጽሓፍ ቅዱስና ዝብሎ እውን ሓላፊ በስባስ ምንም ቀራይ እዩ ዝግቡ ለክሙ መዝገበ ዘበሰማያት ከም ዝብሎ መጽሓፍ ቅዱስ ማለት እዩ። ስለዚ መዝገብኩም ኣብ ሰማይ ኣቕምጡ። ኣብ ሰማይ ዝቕመጥ ውህብቶ ይኽን ክትህባ ክትህቡ ዝግባእ ንምባል እዩ። እንኳዕ ብድጋሚ ኣራኸብና። ሰላም ኣምላኽ ምስ ኩላትኩም ይኹን። ስለቲ ዘነበረና ጸንሒት እግዚአብሔር ኣምላኽ ይኽበር ይመስገን። ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ናይ ቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ኣማላድነት ናይ ቅዱሳን መላእክት ናይ ቅዱሳን ጻድቃን በረኸትን ረድኤትን ናይ እግዚአብሔር ቸርነት ምሕረትን ምስ ኩላትና ይኹን። ሰላም ኣብ ዘለኹሞ